السلام عليكم ورحمة الله، معكم ياسين الدريويش développeur .NET. في هذا الفيديو ان شاء الله غنحاولوا نكملوا على ال playlist ديالنا ديال كيفاش نديروا واحد ال création ديال واحد ال app، واحد ال web API using، يعني نخدموا ن utiliser يو يعني GitHub Copilot. فكيف ما شفنا يعني الحصة اللي دازت، يعني شفنا كيفاش ن créer يو يعني ال DB context، شفنا هادشي كلشي تقريبا. وكان مشكل ديال ال migration اللي كان كيقول لنا بان راك déjà عندك juste كانت يعني initial create، يعني معوده، داكشي علاش طلع لنا داك ال error. فهو هذا يعني كيف ما كتشوفوا، يعني ما درت انا والو، juste هو déjà حط لينا يعني ال migration هنا ديالنا كيف ما هي هادي، حط لينا ال migration. donc شنو خاصنا من بعد ال migration؟ خاصنا نديرو update database. دير لينا دابا update database ونشوفوا واش غادي يعطينا. voilà، voilà، كيتعطل واحد شويه، يعني كيبقى يفكر. دابا نشوفو يدير لينا ال update ديال ال database. وبطبيعة الحال هنايا على فكرة نخليه هو كيفكر ونجيو حنا هنا نشرحو بالنسبة لل update ديال ال database. يعني حط لنا في لوكال دي بي ام اس كيو ال لوكال دي بي اللي هي هذه اللي كاينه في تقريبا. الا جينا هنا ل tools، لا ماشي tools، غنمشيو لهنا ونديرو SQL Server object. normalement خاصو يحط ليا هنا، خاصو يحط ليا هنا يعني في SQL Server local ديال اللي كاين في Visual Studio. donc غنجي هنايا ونشوفو فين وصل. Voilà، تيكون ليا هنايا. OK، يعني هنا نشوفو build started، خاصو يطلع لنا build succeeded، زعما ما لقى حتى شي error. Voilà، build succeeded و après voilà parfait. Donc هنا 100% خصنا نلقاو هنايا. كنديرو refresh. Voilà، هي هذه ال database ديالنا، وهادو les tables اللي هو غيحط لينا ال product اللي هو هذا ال product اللي فيه داكشي ديالنا. ودابا نمشيو ن ajouter يو، يعني ن ajouter يو Swagger في ال Program.cs باش une fois l'application ديالنا يعني ن exécuter يوها يطلع لنا ال Swagger. وقبل ما ن ajouter يو هنا ال Swagger نجي هنايا launch properties، launch settings، ونقول له هنا بغيت Swagger يطلع ليا par défaut، زيدني في launch settings شنو خاصني. انا عارف شنو خاصنا يعني، ولكن غير نقولوا له هنا. Donc هنايا كيزيدنا هنا ال Swagger، يعني باش يولي هو ال launch URL، يعني هو اللي كيطلع الاول باش يدينا ال Swagger direct. و après غادي نمشيو نحطوه، يعني هو automatiquement je pense غادي يمشي يحط لنا في Program.cs، غيمشي يزيدنا هنايا ال Swagger بلا ما نقولوا ليه. Je pense الله اعلم واعلم الصراحة. Mais نجيو هنايا نشوفو launch settings. Voilà، كيف ما كتشوفوا هو طلع لنا ال Swagger. OK، donc دابا زيدني ال Swagger في ال Program.cs، يعني هو ما مشاش زادني في ال Program.cs. Normalement كان خاصو يفهمني automatiquement يمشي يزيدني في ال Program.cs، mais ماشي مشكل، يعني ما فهمش، يعني كتعاود تشرح ليه، لان اهم حاجة مع ال AI هي انك تكون انت فاهم وكتحاول توصل ليه المعلومة. Voilà، هنا بطبيعة الحال شنو اللي خاصنا هنا؟ غيخصنا اننا ن installer يو ال Swagger، ال package ديال ال Swagger. Donc نقولوا له هنا خاصنا ال package ديال ال Swagger باش يولي référent هنا عندنا في ال classe Program.cs. Soit نقولوا ليه هو كي installer يها، soit كنمشيو لل package manager وكن installer يوها. Donc voilà، هنا كيخدم ال PowerShell باش ي installer لنا داك شنو خاصنا. Voilà، دابا نمشيو نديرو execute. يعني نيكزيكوتيو ال projet ديالنا ونشوفو واش غيطلع لنا ال Swagger ولا لا، و après نزيدو ال contrôleur ونزيدو voilà شوية بشويه. Voilà هو ال Swagger يعني ولا كيطلع هو الاول. Voilà bravo c'est bon c'est bon، ها هو ال Swagger عندنا يعني طلع لينا هنا. و voilà هادشي اللي كاين في هاد la vidéo. نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله، نكريو يعني ال contrôleur ونشوفوا يعني HTTP verbs اللي خاصنا. Voilà هادشي اللي كاين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.